اهلا وسهلا حبوباتي الغاليات، خواتاتي الزوينات، صحاباتي الفنات، متتبعاتي الغاليات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي نلقاكم هاد la vidéo بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. اليوم اختي كالعادة نهار جديد وفيديو جديد. نتمنى هاد الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وما تنسونيش من واحد like و partage الفيديو مع الصحاب والاصدقاء، سمحي اختي، مع الصحاب والعائلة واللي عندك في الواتساب. partager لي اختي هاد الفيديو لان محتاجه هكا المشاهدة وباش يطلع ليا الفيديو شوية. كبيدات، اول حاجة بديت معكم بها هي الغداء. اليوم كل نهار باش كنبدا معكم، اليوم بديت معكم اختي بالغداء هو الاول. اول حاجة بعد ما فاقوا الدراري وفطروا، هذا راكم عارفين دابا العطلة، تشهاو ليا اختي KFC، يعني الدجاج ديال KFC. قلت نحضروا لهم، علاش لا. انا من عادتي البنات كنجيب الدجاج وكنقص منه، يعني كنجيب واحد الكمية ديال الدجاج واش 4 طيور هكاك ولا 5 ولا هذا، مرة نقص الصدر مرة الجناوح، ديما كنحيدهم حيت ما كيبغيوهمش ليا في المرقه وهذا كنحيدهم، كنقص هكا الصدر، كنقص كل حاجة وكل مرة واش كنقص، حتى كنجمع هكا واحد الكمية لا باس بها، راه تبارك الله راه فيها الخير. صافي وقطعتهم كيف شفتوا هكا نيات قطعات صغارين بين وبين، لان مازال غادي يتزاد الحجم ديالهم في الدقيق وداكشي. المهم نتوما غتشوفوا معايا قطعتهم على هاد الطريقة هادي، مرقاق مغلاض باش يجيو طيبين، لان ما غنديرهم لا في كوكوط لا في والو، ما غادي نطيبهم ما والو، مباشرة غادي ندير ليهم التوابل ديالهم كيف شفتوا، وانتم غتشوفوا الطريقة ديالي كي كندير ليها، راه كيجيو رائعين البنات وبنان بنان بنان، وكيعشقوهم الدراري كبار وصغار، الصراحة كبار وصغار، من راسي وجبت انا كنبغيهم. صافي كما قلت لكم خديت الدجاج قطعته، شفتوا كيفاش قطعته، جنيو حتى هما فلحتهم شوية باش يدخلهم هكا نيه الطياب، وراه كيجيو طيبين ما تخافوش منهم البنات. وبالنسبة للتوابل كندير شوية البزار، شوية الخرقوم بلدي، شوية السكنجبير، داك والتحميره والكمون، وكندير مليحة والخل، واحد الكمية ديال الخل باش يهشاش ليا داك الدجاج ديالي، يعني كيجي ما كيجيش باين الخل فيه نهائيا. وكندير واحد 2 حكاك ديال دانون مسوس كما كانت النوعية ديالو، مهم يكون مسوس. صافي وكنزيد واحد شوية ديال الزعتر، كمية ديال الزعتر حتى هي زوينة، كيجي فيها داك المذاق ديال الزعتر كيجي زوين. وكما قلت لكم هاد الطريقة هذه راه ما كتحتاجوا فيها لا ال cornflakes لا la chapelure لا حتى شي حاجة. انتم غتشوفوا غادي ندير غير الدقيق صافي، ونفس الطريقة ديال نفس العطريه اللي درت في الدجاج غنديرها في الدقيق، انتم غادي تشوفوا. وزدت هنا واحد شوية الزيت صافي، وغادي ندير نزيد شوية الزعتر كما قلت لكم صافي، وغادي نجمع هذاك الشيء وغادي نحطو جانبا باش يترقد ليا غير بين ما هكا وجدت داكشي اللي غنرافق معاه وصافي. وراه كيجي زوين البنات وما تشبعوش منه لا نتوما لا وليداتكم الصراحة، بحال داكشي اللي كتشريوه في الزنقة تماما، غير هي بطريقة بسيطة ما فيها لا la chapelure لا cornflakes لا حتى شي حاجة، وكيجي خفيف حتى في الماكلة كيجي خفيف ما كيجيش ثقيل نهائيا. هنا كما قلت لكم غناخذ واحد الكمية ديال ال force على حسب الكمية اللي عندكم ديال الدجاج اللي غتقدكم في الدجاج، اللي غتقدكم باش تلبسوها في الدجاج. انتم غتشوفوا خديت نفس التوابل اللي درت في الدجاج غادي نديرهم في الدقيق. درت شوية البزار، شوية السكينجبير غير طريقه ديال السكينجبير، شوية التحميره، ديال شوية الملحة، شوية الكمون، و شوية ديال الخرقوم بلدي صافي. وغنحركو شوية شوية هكا غير باش يتحلوا ليا دوك الحبيبات اللي كيكونوا هكا في الدقيق وهذا، وباش تنسجم ليا كاع العناصر ديال العطريه والدقيق، يعني شي يدخل في الشي كما كنقولوا صافي. وغادا نبدا مباشرة، غادا نبدا في القلي ديال الدجاج ديالنا. هنا البنات انا راه حضرت معاه بزاف ديال الحوايج، راه درت بطاطا فريت، درت بزاف ديال الحوايج كما قلت لكم البنات، راه حضرت مع الزعلوك. المهم نتوما غادي تشوفوا في الاخير ديال الفيديو ملي نكمل هكا القلي ديال الدجاج وداك الشيء. صافي هنايا اختي راه وجدت كل شيء. خديت هذوك القطع ديال الدجاج ديالي، كندوزهم اول حاجة كندوزهم في الدقيق اللي درت فيه العطريه كما قلت لكم. كندوزو في الدقيق ونردو في الماء. هاد ال bol فيه غير الماء بوحدو، الماء بارد من الروبيني، وكنهزو تاني من داك الماء وكنحطو في الدقيق. نتوما غتشوفوا الطريقة كيفاش كندير ليها. وكيجي بحال دوزتوها البنات في ال corn flakes ولا la chapelure، احسن من ال corn flakes وحسن من la chapelure بزاف و100,000 درجه. هانتوما كنحطو في الدقيق اول حاجة، كنردو الماء وكنردو تاني، نحيدو من الماء ونديرو في الدقيق. شوفي كنلبسو بالدقيق مزيان في هذه المرحلة، وكنسوسو بحال كتسوسيه من شي حاجة. ها كنوريكم الطريقة مزيان البنات. كتلبسيه في الدقيق وكتسوسيه حتى كيوليو فيه هذوك الخطيطات هكا كيف كتشوفي. كتسوسيه من الدقيق مزيان مزيان، كيولي بحال راكي دايرة ليه la chapelure ولا corn flakes، وحسن كما قلت لكم وكنعاود نقول لكم احسن من ال corn flakes ومن la chapelure. صافي انايا النص درتو في دوزتو ال air fryer، غيطيب في ال air fryer، والنص غادي نقليه في الزيت، حيت الدراري راكم عارفين عزيز عليهم داكشي ديال الزيت وهذا المقليات وداكشي، وحنايا اختي نحافظوا على الصحة ديالنا شوية نحافظوا على الصحة ديالنا شوية ونديرو في ال air fryer. هو نفس النتيجة الصراحة، غير شوية كيجي ناشف، وديال الزيت راكم عارفين كيجي شوية ميدم، واخا راه ما كيشربش الزيت بزاف نهائيا، راه كيجي مقرمش وزوين بزاف بزاف بزاف. وكنبغي نشكر البنات اللي كيسولوا فيا وكيكتبوا لي ميساجات زوينين، كنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف، والهلا يخطيكم عليا الكبيدات ديالي. حتى انا كنبغيكم بزاف بزاف، منهم بزاف ديال البنات، واولهم غزلان، الله يحفظك ليا الزين ديالي والله يجازيك بخير، ديما كتكتب ليا كنتوحشك وكنحماق عليك، حتى انا كنبغيك بزاف بزاف وكنبغيكم كاملين دون استثناء. كيف كتبغيوني كنبغيكم، والله يكثر خيركم، واللي سول فيا الله يسول فيه الخير والرباح. وشكرا لكم مرة اخرى بزاف بزاف بزاف. شوفوا لي البنات هذا اللي طيب في ال air fryer، يعني كيجي ناشف وزوين بزاف بزاف، راه نفس النتيجة كما قلت لكم. وهذا اللي كتشوفوه في الجنب راه في مقلي في الزيت، درتو في ال friteuse وقليتو في الزيت، كيجي يعني كيجي حتى هو مقرمش وزوين. شوفوا لي البنات راه نفس النتيجة اللي كتاكلوا على برا وحسن، وكتعرفوا اشنو كتاكلوا، وكتجي كمية كثيرة البنات، راه كيخرج واحد الكمية زوينة. انا تبارك الله راه هذاك التبصيل ومازال مخليه كيتقلى في ال friteuse. هنا رافقته بمطيشه هكا، الباربه، شوية ديال الزعلوك، بطاطا فريت، صافي. وهذا هو الدجاج اللي صايبت معاكم، كيجي لذيذ لذيذ بزاف بزاف لواحد الدرجة ما كتصورش، كيبغيوها البنات الكبار والصغار. وهنا الكبيدات كانت عارضه عليا صاحبتي، دايرة لبنتها الجديدة، دايرها ليها على الرفيسه، جات واحد الرفيسه، واخا حطيت لكم الفيديو اللي سابق هاد الرفيسه ديالي. المهم هذا راه فيديو قديم البنات، كان عندي راه دارتو ليها في الصيف، دارت ليها الجديدة في الصيف، الاخر ديال الصيف، ويلاه كتاب حطيته ليكم. كنت خليته لكم بالصوت البنات، بالصلاة على النبي وداكشي، ولكن كانوا دايرين الموسيقى، فراكم عارفين اليوتيوب ما كيبغيش الموسيقى هكا. حيدت لكم الموسيقى وحيدت لكم داك الاجواء ديال الزغاريت وداك الشيء، وخليت لكم غير الصوت ديالي. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو. صافي رفيسه دايرها بالرزيزه، دايرة في رفيسه بريستيج واعرة بالقديد والحمام، دايرة اللي كيبغي الحمام والقديد دايرة ليه بوحدو، واللي كياكل غير الدجاج البلدي دايرة ليه بوحدو، يعني اللي كيبغي شي حاجة ياكلها، اللي كيبغي الحمام يدوز القديد لهاد الطبلة، واللي كيبغي الدجاج ما كيبغيش القديد ياكل في الطبلة الاخرى. صافي وداز اجواء زوينة رائعة كما قلت لكم، الدعوة معها بالذريه الصالحة، الله يفك حسامها حتى هي يا ربي، ونخليكم مع هاد الاجواء الزوينة. باش ما تبانيش. شدي معاها، شدي معاها. هادي راه باردة بعدا، جيب نسخنوها. عاد سخنوها. عطاها الخروف سخونة. سيرو. هاي سخنات.